السلام عليكم. اليوم تنقدم لكم وجبة افطار صحية اللي هو بانكيك بالشوفان والموز، كيجي جد رائع بنين وساهل. هنا عندي جوج بنانات كنضغط عليهم حتى كيولوا purée على هذا الشكل. من بعد كنضيف لهم جوج بيضات بحرارة ديال الغرفة، كنخلطهم مزيان حتى كيتجانسوا. من بعد كنضيف لهم واحد المعلقة صغيرة ديال الفانيلا، الا ما متوفراش الفانيلا ممكن نضيفوا القرفه. كنحركهم مزيان، كنضيف لهم واحد المعلقة ديال اللوز مقطع ومعلقة ديال الزبيب مرقد في الماء. من بعد كنضيف لهم جوج معالق ديال الشوفان ومعلقة ديال العسل الحر. هنا هاد المعالق كلهم كبار. من بعد كندوز باش كنطيبهم، دائما كنستعين بالزبده باش كيخرج ليا هذاك اللون هكا ذهبي. انا كنعاملو معاملة ديال البغرير، كندهنو بالزبده والعسل، كيجي جد رائع، ضروري تجربوه، صحي ومفيد. الا عجبكم الفيديو ديروا ليه like و partage. بسلامه.